ده يا جماعة اللي هيحصل لما نخرج العصافير من قفصها. اول حاجة لما تيجي تخرج العصافير ما تمسكهاش، لما تعوز تدخلها ما تمسكهاش بايدك، تجيب الستيك بتاعت اللي بيقفوا عليها في القفص وتطفي النور وتبقى حافظ مكان العصفور هو فين، وتوقف العصفور عليها وتدخله جوه القفص. ثانيا لازم تتأكد ان الأوضة اللي هتخرج عصافير فيها لازم تتأكد ان هي آمنة يعني ليهم، ما يبقاش فيها مروحة او حاجة زي كده، علشان لما يطيروا المروحة ما تعورهمش. وكمان لازم تاخد بالك من حكاية وقت أكلهم، وتبقى تأكلهم وقت لما يعني كده تأكلهم كل ساعة، تدخلهم جوه القفص مثلا وتبقى فيه الأكل جوه القفص. شكرا، أتمنى لو عجبكم الفيديو تشتركوا في القناة وتدوني لايك.